أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.